Hello my friends, and let's continue our discussion with the physical examination. One of the most important parts in a chest pain examination is the initial impression. واحد من أهم أجزاء فحص الصدر initial impression الانطباع الأولي. Diaphoresis يعني تعرق، تكبنيا تسارع ضربات القلب، anxious expression هذا لفظ شوي مخاطب، anxious مو anxious، كأنك عم تقول anxious expression يعني تعبيرات القلق والخوف should alert you to a potentially life-threatening process. معناها التعرق والتسارع ضربات القلب وتعبيرات القلق عند المريض لازم تحذرك potentially life-threatening process لشيء مهدد الحياة. Who's excited about the wedding? Anxious might be more accurate. No, nothing. I can see you're anxious. Tachycardia and tachypnea تسارع ضربات القلب وتسارع التنفس are both non-specific but occur in almost all cases of pulmonary embolism. Tachycardia and tachypnea مع تسارع ضربات القلب وتسارع التنفس ليست نوعية وقد توجد في كل حالات البلمونري امبوليزم الصمة الرئوية. إذا بدي أحاول أتذكرها بطريقتنا بأسلوبنا نصيغها بأسلوبنا التركيب اللي تعودنا عليه. If you have pulmonary embolism, you will have tachycardia and tachypnea. Check blood pressure in both arms. مع تقيس ضغط الدم الشرياني بالطرفين. A difference more than 20 millimeter mercury. الفرق أكثر من 20 ملم زئبق. Systolic suggest aortic dissection. suggest يقترح يوجه إلى aortic dissection تسلخ الأبهار. Present in 70% of cases. تعرفوا النسبة المئوية كيف بتنقرأ؟ هاي بتنقرأ percent هنقول 70% 10% 20%. معناتها الافتراق الضغط موجود في 70% من حالات الايورتيك دايسكشن. Hypotension هبوط الضغط may suggest لاحظوا التركيب قديش سهل may suggest مش ما تضيع نفسك بتصريف الفعل وتضيف اس ولا ان جي ولا may suggest massive pulmonary embolism or cardiac shock. هبوط الضغط قد يوجه إلى أو يقترح صمة رئوية ضخمة أو cardiac shock. هذا قلب وهذا الشريان الرئوي. تعرفوا الضغط الدموي الشرياني متعلق بحجم الدفقة وكمية الدم الموجودة في القلب صح؟ فإذا كان في صمة رئوية ضخمة فالدم اللي بالبطن الأيمن ما عم بيروح للرئتين، لأن بعد ما بيروح على الرئتين راح يرجع عبر الأوردة الرئوية للبطن الأيسر. فإذا الدم بالأساس ما عم بيروح للرئتين مع الدم اللي عم بيجي للبطن الأيسر كتير قليل وبالتالي هبوط ضغط مع الصمة الرئوية الضخمة massive pulmonary embolism may cause hypotension. If you have massive pulmonary embolism you will have hypotension. تمام؟ تركيب هذا السهل تمرن عليه. Fever may suggest pneumonia or mediastinitis. ارتفاع الحرارة قد يوجه إلى نيمونيا ذات رئة أو mediastinitis التهاب منصف. Esophageal rupture تمزق المريء as the cause of chest pain. معناها وجود الحرارة يوجه إلى عملية التهابية مثلا ذات رئة أو التهاب منصف كسبب للألم الصدري. تمزق المريء esophageal rupture يعمل التهاب منصف. شو كانت المتلازمة؟ بيرهوف سيندروم صح؟ هذا التركيب الثاني اللي ممكن تتعلمه فراغ may suggest يعني بتحط العرض أو الموجودات قد تقترح مرض ما. Fever may suggest pneumonia. Seizures may suggest hypoglycemia. Evidence of atherosclerosis إذا في دليل للتصلب العصيبي. Corneal lipid rings حلقات ليبيد شحمية حول القرنية. Narrowed retinal arteries تضيق الشرايين الشبكية. Pigment and hair changes in the legs يعني إذا هاي قدم أعزكم الله وهون في شرايين
متضيقة معناته التروية لهالمنطقة ضعيفة، وبالتالي هتلاقي تغير بلون الجلد والأشعار بهالمنطقة. فهي دليل على أثيروسكلروسيس. لا تصلب العصيبي is commonly seen تشاهد بكثرة in patients with coronary syndromes. معناته patients with coronary syndrome المرضى اللي عندهم تندر إكليلي حاد راح تلاقي عندهم دليل للأثيروسكلروسيس، ممكن بالحلقات الشحمية حول الشبكية، أو تضيق حول القرنية، أو تضيق شرايين شبكية، أو تغير في الجلد والأشعار في الأطراف مثلا. Inspect the chest wall for tender areas. أفحص الصدر لمناطق إيلام وألم، لمناطق إيلام. Respiratory motion حركات التنفس. Respiratory distractions والسحب الضلعي or accessory muscle use أو استعمال العضلات المساعدة. على فكرة كلمة تنفس كثير الناس تقرأها respiratory لا respiratory respiratory. حتى في ناس ما بيلفظوا الآر. respiratory أو respiratory. How do we connect abdominal pain and numbness in the extremities with respiratory collapse? So, Mia is still unconscious. The respiratory therapists are going to run some tests to see when they can wean her off the ventilator. If the tender areas المناطق المؤلمة corresponds to تتوافق مع the location of the patient's pain and palpation exactly reproduce the pain, consider musculoskeletal chest pain as the cause of chest pain. يعني إذا كان مريض سألته وين الألم عم يوجعك، قال لك بهالمنطقة، وجيت أنت بالفحص لقيت مناطق إيلام تتوافق مع المنطقة اللي عم يشكي منها، فهذا الشيء بيتوافق أن يكون السبب musculoskeletal chest pain من منشأ عضلي هيكلي.